السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في قناة النورس، قناة ديالكم اللي مختصة بالعقار. مرحبا بكم. كنتواجدوا حاليا قرب مدينة الجديدة. كاين هاد la ferme اللي فيها 3000 متر جهة السبت الدويب، بعيدة من الجديدة ب 16 كيلومتر، وداخلة من ال chantier بياضة تقريبا كيلومتر او كيلومتر ونص. كلها دايرة بالسور كما كتشوفوا، الضو كاين كما كتلاحظوا، اللهم بارك. la ferme فيها 3000 متر تبارك الله. البير اللي بغى يحفر البير راه الغرق كاين الماء على بعد 60 متر في الغرق تبارك الله. الضو كاين، la ferme كاملة دايرة بالسور كما كتلاحظوا، اللهم بارك، كبيرة تبارك الله. وكاين rez-de-chaussée وكاين ال première. بالنسبة لل rez-de-chaussée فيه 183 متر، و première فيها 183 متر. الماء اللي كاين في هذه المنطقة كله حلو الاخوان، اللهم بارك تبارك الله. بالنسبة الاخوان واحد التدخل، هاد la ferme كاينه في مدينة جديدة. انا حاليا كنتواجد في مدينة سالا. اللي عنده شي حاجة عقار، بيع او شراء او كراء او هذا، اللي مختص في العقار، مرحبا به، يتصل معنا بالهاتف اللي غيتواجد على الشاشة. شكرا. بالنسبة ديال هاد la ferme هادي، هاد المساحة اللي كاينه كما كتشوفوا، كاين اللي غادي يبغي يزرع الشجار، يدير هذا الشجيرات على الانواع الفواكه، كاين اللي غيدير بحيرة، اللهم بارك. الجيران راه كاينين، الجيران كاينين حدا la ferme، اللهم بارك. بالنسبة للوثائق، مولاها راه مدخل الوثائق للمحافظة باش تحفظ. تبارك الله المساحة كاينه تبارك الله، اللهم بارك كما كتلاحظوا. اللي باغي يدير الاشهار لشي منزل او شي كراج او شي عقار كما كاين، يتواصل معنا على الرقم اللي غيتواجد على الشاشة. مرحبا بكم الاخوان. انا حاليا كنتواجد في مدينة سلا. كما كتلاحظوا الارض كاينه تبارك الله. بالنسبة اللي غادي يحفر البير، الماء كاين، يغرس الشجيرات، يدير هذا البحيرة باش تكون شوية ديال الخضوريه. بسم الله غنتوكلوا على الله. غادي ندخلوا نشوفوا ال rez-de-chaussée. وديال الدخلة الاخوان. بالنسبة لل rez-de-chaussée مولاها خلاها مفتوحة. ان شاء الله اللي خدا هاد la ferme هادي، اللي بغى يفصلها ولا هذا، يشوف على الذوق ديالو. كاين هاد الباب هادي مدخله لي، والباب الثانية مدخله لي من ليه حتى هي كذلك، ثلاثة ديال الدخلات. المساحة كاينه اللهم بارك، راه كنهضروا على 183 متر، اللهم بارك. حمام كما كتلاحظوا، هذا مطبخ. راه كل واحد والذوق ديالو، كاين اللي تيدخل على دار تيفصلها كما بغى، اللهم بارك وزيد في ذلك. الدرجات اللي كيطلعوا لنا ال premier étage، يعني فيها غير rez-de-chaussée وال première، الاصلاح كاين. بالنسبة لل finition، اللي غيشري هاد ال ferme ديك الساعتين غيتكلف بال finition. اتساع كاين اللهم بارك. كاين هاد البيت اللي فيه هاد البانكو تبارك الله. الشمشة الإخوان بلا ما نهضروا عليها، راه quatre faces، راه ferme، اللهم بارك وزيد في ذلك. أي حاجة كتكون بعيدة على البحر كتكون الشمس و climat sec. بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على راحة البال وعلى الطبيعة، على الهدوء، على الطبيعة، على الجو، على ال climat، على كل شيء bio. دير البحيرة ديالك، دير الشجيرات ديالك على جميع الأنواع. كاين هاد البيت تا هو فيه الحمام والطواليط. كبير تبارك الله. Premier étage الخوت فيها 5 ديال البيوت، كل بيت اللهم بارك. هذا حمام كذلك وطواليط. حمام كما كتشوفوا الزليج طالع حتى الفوق. خمسة ديال les chambres. المساحة اللي قلنا كاينة 183 متر في ال premier وفي ال rez-de-chaussée. نعاود لكم الإخوان، هاد la ferme كاينة في قرب مدينة الجديدة، جهة سبت الدويب اللي بعيدة من الجديدة ب16 كيلومتر، داخلة من ال chantier بياضة تقريبا كيلومتر ونص. هذا السطح اللهم بارك، سطح تبارك الله كبير. كاين هاد la ferme عندها جوج دخلات كما كتشوفوا، عندها الطريق جاية من هنايا والطريق جاية من هنايا تقريبا شي كيلومتر ونص تقريبا. بالنسبة اللي بغى ال calme، الهدوء، اخوان اللي عنده شي استشاره بما يخص العقار يتواصل معنا على الرقم الهاتف ولا في التعاليق ديالكم. مرحبا بكم الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.